خيسمعون آبائنا. كافي عادات وتقاليد خاطئة. حتى لو أتكلم شوية بقسوة، اللي يريد يضوج هم براحته، أنا ما ودي يضوج، بس إذا هو يريد يسوي. أنا عندي الإسلام أهم منه والثقافة الدينية أهم منه. بالزمن اللي المرأة ما عندها أي خيار أمامها، كل شيء بيد أهلها وكل شيء إلا يدخلون بحياتها وإلا يفرضون عليها. يجون خطابة على السيدة زينب، يجي علي بن أبي طالب خطابة، جاي وحده ما جاي وياه واحد، يدنق يستحي من رسول الله. شو يقول له؟ قال له علي جئت جبرائيل نزل قبل والنبي خو يعلم، وجبرائيل نزل قال له زوج النور من النور، عنده خبر. قال له علي جئت خاطبا فاطمة؟ قال نعم يا رسول الله. قال له أروح أشوف فاطمة رأيها شو. هاي قبل أكثر من 1000 سنة، أكثر من 1400 سنة، نبي الإسلام ينطي درس للناس. ما يقول له قبع وخذ، لو فلان ناهي لو فلان ماشي مسوي. لا، الحكي هذا من سمعه اللي والله تشمئز منه النفوس. يدخل النبي على فاطمة، قالها فاطمة، قالت له فداك يا رسول الله. قالها علي بن أبي طالب جاء خاطبا، سكتت حياء من أبيها، قال سكوتها رضاها. رجع قال له هي لك يا علي.